السلام عليكم. معكم المطبخ العالمي كوزين انترناسيونال فاطمه رقيق. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم بصحه وعافيه. واليوم غنشارك معكم واحد الوصفه اللي هي بسيطه ديال لي باط بوزروك. عندنا هنا كنحتاجوا المقادير. عندنا لي باط مونيفيس يعني هذا النوع ديال سباكيتي، وعندنا طوماط سوريس، وعندنا جوج بصلات مشلضين، وعندنا 5 فصوص ديال الثوم تما مشلضين، والمعدنوس اللي هو البقدونس، والفلفل الحار يعني اعشاب حاره، ملح حسب الذوق، فلفل اسود، الفرomاج، وعندنا طبعا زيت الزيتون، وعندنا بوزروك كما قلت لكم فيه جوج الانواع اللي هو ابيض ولون وردي. ندوزو لطريقه التحضير على المقادير. ضفنا زيت الزيتون، غنخليوه يسخن شويه وغنضيفوا ليه البصله. ياك بعد ما تحمصت لينا تكرملت لينا البصله غنضيفوا ليها دابا الثومه. صافي وكنضيفوا بوزروك، كيقولوا له باللغه العربيه المحاريه، المهم بوزروك حنايا باللغه المغربيه كنقولوا بوزروك. صافي كنخليوه كيتقلم حتى كيشرب ديك الثومه والبصله وزيت العود، وغنضيفوا ليه التوابل وديك الطوماط سوريس. صافي كنضيفوا دابا بعد ما تشحر لينا البوزروك مع البصل والثومه، كنضيفوا ليه دابا هذا الطوماط سوريس يعني طماطم صغيره، كنخليوها طيح حتى هي شي شويه، وغنضيفوا التوابل ديالها. التوابل كتعمل بها الفلفل الاسود والملح، كنديروا يعني ماشي حنا باغيين ناكلوا البنه ديال البوزروك، وكنديروا حتى الملح ما تنكثروش حيت هو تيكون شويه مالح. كنذوقوا وغنزيدو نضيفو ليهم هاد التوابل اللي قلنا ديال الحاره، هذه اللي كتعتمد على الفلفل والاعشاب، هذه كتجي فيهم لذيذه. صافي المعدنوس اللي هو البقدونس. طبعا كنكونوا حنايا لي باط ديالنا سلقناهم شويه الماء، سقيناهم ودرنا لهم شويه ديال الزيت الزيتون باش انهم ما كيتعجنوش لينا. كنخليو دابا طيح لينا شويه الطماطم مع هذا الكوام مع بوزروك، وغنضيفوا لهم لي باط. يلا دابا بعد ما فاش تشحر لينا الكوام كله المقادير، دابا كنضيفوا لهم لي باط، كنصوطيوها شويه صافي ونحيدهم ونزيدو عليهم الطبيب تاعنا. صافي بعد ما يعني حنا درنا عليه هذاك لي باط صافي تصوطا شويه، ودابا غنضيفو ليه داك الفرomاج على حسب اللي عندك.